نديرو un petit tour في السوق الفلاحي. شوف حمامه توفيق، شحال حمامه؟ حمامه. نشرو التليفون صح. هاي زيت زيتون مطلوع مسمن. راه تشوف منه. دجاج مشحال طاح ولا راه مازال؟ دجاج مشحال طاح ولا مازال؟ دجاج 55 51. ويت 42 الرمان 20 الاخر 20 عنب كرموس 30. شباب اللي ديناه تاع البارح، شتي اللي جبته تاع البارح، البارح شباب. Les épices. شوية طوماطيس هنايا، نشري غير هنايا. شوية طوماطيس. ها عطية الماء، عطية. طوماطوس. موين ما نبغيها انا. باش نزيدو ندو اختاه قروم قبل تشوف شوية تاع قروم، سلطة خضراء عندنا حقها. بريفير القروم على الخيار. بطاطا باقية، بطاطا شوية تاع بطاطا مندوش. واخي كرم تهضر معاه ولا تليفونات؟ نهضر مع التليفون. واه كراك هايا ça va betterave شوية تاع betterave moyen نديرو به سلايطه. اول شوية تاع betterave، شوية كابويا. ها تجي sauter ولا ندو حبيبات. ديري باش خاطر هي ديري هاك تخسر على بالك. ديري هاكا كيما هاكا. يا رقيقه، انا بغيها رقيقه انا. ها هيا روحي وزنها لي هذه. شابه تاع فريك. بطاطا حلوة. هاتي الساشيات هذوك، عطية وزن وزن هاي. راه لوبيا خضراء. 38 توفيق والبدنجان. C'est bon؟ دي في الدواء انت تاكل. دي يا صاحبي دي سجريسون تاع توم يكونوا ملاح. ها هاي دام تشري ماكله ولا واتو في الدواء. دي راه يخدم معاكم هنا، يبغي يخدم. انا ما كيخدم معنا، يمسح مسحنا كاع القدرة اخي. زيد واحدة، زيدي واحدة، زيدي واحدة. باش هي تخلص كي تجي مشاور منك خلاص. او كي نكملوا تخلص، لما كملناش قعدت معنا. هاي هذيك شابه، زيدي واحدة اخرى تكون كيما هذه. هذه اي هاي شابه التوم. التوم شحال راه؟ 45. شحال؟ 52 53. نديروه بسياسة الحوت قلت لك. اي روحي. Bon حنا خرجنا نيشان في غادي نخرجوا نيشان. C'est bon اختي. تونس الشقيقة. On y va؟ ماشي مليحة هكا تدي شوية منا شوية منا شوية منا شوية منا. تروح يدير لك par exemple، تروح تشري لك بالسيف عليك، تشري كيلو ولا تشري 2 كيلو. ولينا داك المحل تاع tout à l'heure. هيا قطعي voilà. نشوفو واش عنده. اختاه كاين هذا هنايا، هذا يبيع الدجاج. لا زعما الدجاج عندها شباب ماشي لا عندها هذا هنايا. Voilà جاي حدا DSP. غندخلو voilà. كاين les fruits، كاين les salades، dessert، كفته، مرقاز. واه واه شو نريحو بعدا ومن بعد الساعة الحال. السلام عليكم. نعم كراكم رايح ça va bien لاباس اختي. كاين المرقاز، دجاج، ها مشوي، خروف. هيا كولي رايح بغيتك. ها ريحو، هيا روح وعليكم السلام. ريحو بلاصة وين نكونو à l'aise. Climatiseur هذا ولا؟